Let's do it one flow. هاي صبايا، ويلكم باك بحلقة جديدة من مكياج البنات. قبل ما نبلش بأي شيء ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على قناة ميبل نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب، وكمان انتبهوا كتير منيح لسؤال الحلقة اليوم وجاوبوا عليه تحت بالكومنت سكشن. وضيفتي للحلقة اليوم هي اليوتيوبر أسرار. هاي أسرار، نورت مكياج البنات. هلا والله، أنا مرة مبسوطة إني أنا هنا اليوم عشان أشوفك وعشان الميك اب طبعاً. حبيبتي، وأنا كمان كتير متحمسة للتشالنج اللي حنعمله اليوم. حنعمل تشالنج. بس بدي ارجع اذكر انه ما تنسوا تجاوبوا على سؤال الحلقه اليوم حتى تربحوا اشياء كثير من ميبلين نيويورك. وهلا خلونا نروح نشوف التحدي. مستعده؟ أكيد مستعدة. أي تحدي فيه له ميك اب أنا مرة مستعدة له. اخيرا فشت خلقي. وهيك صبايا هلا حنبلش التحدي. مستعده اسرار؟ أكيد مستعدة، أحتاج أصلاً أحط ميك اب دحين. بيرفكت. مثل ما شايفه عنا الميبلين ويل يلي حيصير في عليها برودكتس. حنقي للعيون، للوش، للشفايف. فاللي حيصير هلا للعيون حنبلش بثلاثه برودكتس. حتفتلي واي برودكت بيجي لإلك أي شيء منه؟ حتستخدمي للعيون. نو واي، ما أقدر أتخيل أحط روج على العين، لا ما يجي. بدك تكوني كرييتيف. حنحاول نعمل كل شيء. هاد تحدي. اوكي، لازم أفوز. سو جود لك وخلينا نبلش. يلا. للعيون ماسكارا. مو معقول. حظك شحلف. اسرار، الشيء اللي بيميز هالمسكارا انه مصنوعه من خلاصه جوز الهند، يعني حتى فيك تشمي ريحه جوز الهند بقلبها. واو. من جد ريحتها كوكونات. وكمان حتشوفي الفرق برموشك قبل وبعد. والشيء الحلو كمان انه فيك تعملي كذا طبقه حتى يبين رموشك اكثر فوق. يا أنا عادة رموشي ما تزبط مع الماسكارا، دائما كده جاية، فاهمة؟ شوفي بيكونوا ستريت؟ يا لا بالعكس، بيعطيكي هيك انه كيرف لإله. يا أعطاني كيرف مرة حلو. What do you think؟ حبيت؟ طيب أسرار، أول مرة مثل ما قلت لك كنت كتير محظوظة. خلينا نشوف هالمرة كمان. حنسحب مرة واحدة كمان للعين. اسحب لك أنا؟ اوكي يلا let's do it. ما صدقت، مو معقول شو حظك حلو. طلع لك الاي شادو باليت، وكمان الشيء الحلو بالباليت هي انه في هايلايتر معه، بس ما رح نستخدم الهايلايتر هلا لانه في خصوص البرودكت للهايلايتر. اوكي؟ فخلينا نجرب هلا الباليت. اوه حبيت هذا اللون. شفتي الجليترز اللي فيه حلوين؟ يا احس كده ادى ريفرش لعيني كده، فتحها فجأة. كثير حلو. حطيت اي شادو بجليتر هنا، وححط حاجة كده على بني او بني محمر عشان يوسع العين. طيب. ايلاينر. نو. بيرفكت. منيح. خلصت الشادو، فين احطه؟ هلا بدك تحطي الليبستيك على عيونك، بس الجود نيوز انه هالليبستيك حيكون فاتح، مو الوان غامقه. This is the good thing. نجربه؟ يلا. حبيت اللون اصلا مرة بينك ناعم. الحين اوريكي، حسوي لوك كده فريش منعش. حتحطيه تحت بالرمش التحتاني؟ يا لانه حيكون يعني لوك بينك كذا، عارفه. يا what do you think؟ ايش رايك؟ كثير حلو. حبيت المطرح اللي حطيتيه فيه. ما ينفع احط ايلاينر؟ لا ما نسوي رول كمان ايلاينر. للاسف اسرار ما فيكي، بس اللي فيكي تعمليه انه اذا طلع لك برودكت مو مناسب للمنطقه اللي نحن هلا عم نشتغل فيها، فيك تبدلي مره واحده بس. لما قلتي لي من قبل ما كان حطيت الروج تحت عيوني، دحين حقعد 16 ساعه بيه. وانتم صبايا ميك شور انكم تنتبهوا شو هو البرودكت اللي حتبدله. هلا خلصنا من العيون، بدنا نعمل الفيس، الوش. ريدي؟ يلا حسوي انا مغمضه. يلا. اوكي اسرار، طلعت لك البرغندي بار. ريدي؟ نجربها؟ يا ما دام انها برغندي يعني ممكن استخدمها كبلاش. اكزاكتلي، عن جد عم اقول لك حظك مو معقول.
استنى أنا بختار في عقلي كمان. أحتاج كونسيلر في حياتي، لازم أضوي المناطق هذه. يلا حظك حلو يمكن يطلع لك. خلينا نشوف. طلع لك التاتو براون. نستخدمه. بدك تاخذي هلا البونس؟ يلا اوكي. لأنه ماني عارفة كيف استخدمه في الوجه. يلا. I need a concealer. أحتاج كونسيلر. يلا. كونسيلر. أحتاج أضوي تحت العين صراحة. وهلا اسرع حتستخدم الانستنت ايج ريوايند لا تحت العيون. هذا السلاح السري للبنات، هذا في لون ميديوم وحستخدمه تحت العين. عن جد اسرع ما في بنت يمكن تطلع بلا الكونسيلر تحت العيون. من جد. والحلو في انه بتحطيه وما بيزيح، يعني ما بتشوفي الخطوط تحت العين. يا أنا عجبني إنه فول كفرج، يعني ما شاء الله تغطيته مرة حلوة. لا ما تحسي كده عيني نطفت وانت شو عايشة. سهل كمان الابلكيشن تبعه. طيب اسرع ما بصدق لهلا المكياج تبعك از بيرفكت، كل شيء عم يطلع على ذوقك. خلصنا العيون، خلصنا الفيس، وهلا بقي اللبس. عندك مرتين. ريدي؟ اوكي انا متحمسة ابى نفس الروج ده بس باللون الغامق. ان شاء الله يطلع. بيطلع شوف بدون غش شوفي. بدون غش. يلا. انا حاطة الفرش. طيب لانه طلعت لك الماسكارا حخليك ترجعي تعمليها one more time. اوكي. ابى الف. اسمعي انتي لفي عشان نجي عليك. لف لك؟ يا. توتري. نو. يس بيرفكت. اسرار طلع لك الماستر كروم. هالبرودكت بيجنن وعن جد بس هايلايتر ايفر. اللي حاعمله لك حخليكي تستخدميه على التشيك، على الخدود، بدل ما تستخدميه على الشفايف. اخيرا. شايفه قديش نايس؟ كثير متحمسه اشوف ردة فعلك على هالبرودكت. ذهبي. شايفه؟ من لمسه واحده. حبيت اللون كثير حلو، والحلو فيه انه بيلبق على اي لون بشره. ما بعرف اذا بتحطي عند الشفايف. يا اكيد لازم. اوكي اسرار بقي لك اخر برودكت تحطيه على شفايف. يلا متحمسة. يلا ابى اجرب اللون الغامق ده كمان. نشوف اذا طلع لك. يلا اسرار طلع لك الماستر كروم اجين. اول شيء استخدمنا المولتن جولد اللي هو اللون الافتح على الخدود، وهلا حنستخدم الاغمق المولتن برونز. حيطلع كثير حلو مع الميك اب. انا بصراحه ماني متخيله اني احط اللون هايلايت على شفايفي، بس اللوك ماني عارفه ايش فيه، كان يمشي عادي فجاه كده قلب. بس اوكي لا اي بروميس حيطلع كثير حلو. يلا نجربه. يلا نبدا. هذا هو اللون. صح هذا هو اللون الاغمق المولتن برونز. حبيت لونه. يلا حجرب احطه. جربه على الشفايف. يلا. صدقي والله حلو. ممكن لو حطيت روج غامق وعليه اللون يطلع حتى لحاله عم يعطي كثير هيك لمعه طبيعيه حلوه. اسرار كثير انبسطت بالتحدي مع انه صعب، بس انت اول شيء حالفك الحظ، وثاني شيء كنت كثير كرييتيف، يعني استخدمتي كل البرودكت باحسن الطرق. صراحه انا ما كنت اتوقع اني احط روج تحت عيني ويعني هايلايتر في شفايفي، بس الموضه هذه مره دارجه يعني كثير دارجه للميتاليكس، فطلع بيرفكت عليك. بس باي ما تنسوا تجاوبوا على سؤال الحلقه يلي هو شو البرودكت اللي اسرار غيرته واستخدمت بداله برودكت ثاني. اسرار شو عم تعملي؟ تغششهم شويه. هاي اسرار غششتكم، فما تنسوا تكتبوا الجواب تحت بالكومنت سكشن. وقبل ما نقول باي ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على قناه ميبلين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. بنشوفكم الخميس الجاي. باي جايز. باي.